مساء الخير. اليوم رايحين نديرو قلب اللوز. الوغ واش بديت؟ لا بروميير دي شوز اللي درتها حكمت سميت فرغتو ديريكتومون هنايا باش نعرف بلي 3 كيسان. حطيتو هنايا وقست 1 سنتيمتر ديباسا شويه باش ما يكون سوا لازم 1 سنتيمتر. فوالا ومن بعد واش درت؟ عاود قسمتهم هنايا بوغ افوار 3 فيغ جاوني هكذايا. ايو او فور ا ميزور بديت من هاد الكيسان بديت نقيس شحال لازم سمن وشحال المزهر وشحال كامل. دونك فوالا هامليك 3 كيسان. الوغ واش درت هنايا؟ فرغت 3 كيسان تاع السميد ودرت ان كار تاع هذاك الكيله تاع السميد، ستادير هذاك السميد اللي كان حتى لهنايا جيب خي ان كار تاع السمن، فرغته كامل هنايا خلطت بيان. مازال نخلط. ودوك واش نزيد السكر القلب اللوز على بالها بلي كيحب بزاف السكر. هما نورمالمون على القلب اللوز نديروا له 2 كيلات كيما اللي تاع قبيله 2 كيلات تاع السكر. مي انا واش ندير كيله وحده كيما الكيله تاع سميد وندير لا مواتي باسكو مازال شربات، مازال نزيد نخلط في لافاغ تاع اللوز اللي راح نرحيهم بعديتو. دونك فوالا هاوليك السكر اي لا مواتي. باسكو علاش نديرو 1 سنتيمتر ولا شويه زياده قدما كي نزيدو السكر ونزيدو اللوز وكاع الفوليوم يزيد يطلع اكثر. دونك يفو ميو ما يجيش خشين عريض بزاف. هانا هاوليك المزهر فو با يتعجن بزاف، يفو هكذا برك ندخلو بيان لداخل. فوالا دوكا واش نديرو؟ نخليوه او موان 12 ولا سخانه نخبيوه في الفريجيدير. انا جو بريفير نديرو ميم ماشي سخانه ولا جو بريفير توجور نخبيه في الفريجيدير. فوالا دوك هنا نوريكم واحد ليطاب تري امبورطونط. لازم لا بات كي تشدوها بيان، لازم تنطم هكايا سينو ما يخرج لكمش بيان، لازم هكا لازم تنطم. دوكا حندير الشربات. ندير الوغ 3 كيسان ما 1 2 3. نزيد كاس ونص تاع السكر ونخليهم يطيبوا واحد اون فادير 15 20 مينوت ا بوبري. ومن بعد غير نخرجهم ندير المزهر. بعد ما رديت الشربات طيب. الوغ رحيت هذاك اللوز اللي كان في الكاس. الوغ كاس لوز، الوغ 3 ميزور تاع اللوز هي قسكاس، ودرت 1 ميزور تاع السكر ومغرف لا موتي تاع مغرفه صغيره تاع القرفه. فوالا نخلطهم ونزيد لهم المزهر باش لاباط تولي شويه مشمخه شويه. فوالا هاوليك نسي ندير 2 مغارف نزيد ندير هكا جوج باش تتمد شويه باش ما يجيش ناشف باش كنديرو او ميليو. فوالا نزيد شويه دونك اون فادير 2 مغارف ونص ابوبري ولا بلوس شكور. عينيكم هي ميزانكم. فوالا هاوليك الوغ نجيب السنيوه لهنايا نطليها بالزيت لا بريبار نطليها هكذا. فوالا بارتو هذا. ولا كاين شويه الزيت ولا عاودوا قطروه ما تخلوش لداخل. هاوليك السميد تاعي بعد ما خليته بلوس كو 12 انايا خبيته في الفريجيدير. نحلو بيان ندير له شويه مزهر هذا هاوليك شويه برك
فوالا ومن بعد نقسمو هكايا. جو برون اون بارتي لا بلو غروند نديرها من الفوق ولي شويه صغيره نديرها من التحت. فوالا فوالا ما كاش حاجه سهله كيما القلب اللوز صوف يفو سويفغ لي زيتاب هادوما تاع بكري بكري. دونك faut pas dénaturer la recette, c'est la meilleure d'ailleurs. Voilà, ندير اللوز نيطاليه بارتو. قلب اللوز محشي هذا يعيطولو. فوالا نزيد نكمل لا دوزيام بارتي. علاش خليت بزاف باش اللوز من بعد ما يبانش كامل. هاوليك كملتو دوكا. دوك نسيي مش من بلاطيش جوست هكايا باش يجيني ما يجينيش خشين باش يجي بلا. فوالا فو با نعبص عليه جوست هكذايا. croyez moi c'est un truc très réussi. هاد لا recette elle est vraiment ناجحه فوق 100%. فوالا هاوليك alors ندير له دي تري هكا جوست باش بعد كي يطيب ليه. انا نحبهم صغار. فوالا هايديك فوالا نسي نديرهم كاع كيف واللي يحب يوتيليزي لا ريغل سي سون شوا. انا بعينيا شاريفا لي فيغ كاع كيف نخليهم هكايا. فوالا ولا زادو وسات لك هكا زيدي لها هكايا ولا فوالا باش ما يجيش شغل ماشي شباب من الفوق باش كي يطيب لك يجي لك شباب. فوالا نعاود ندير له هكا. فوالا هكذا جو لو مي او فور. فوالا ندير لهم اللوز. اي انا او باراليل راني شعلت بيان سور الفور ا 200 دوغري وشنو نشعل غير من التحت كي يولوا لي كوتي حموره نزيد لهم الفوق. وهنا تاني مع الخرط اللي كاع السمن من الفوق. حاولي بعد ما طاب لي خرجتو دوكا بيان سور كيما قلت لكم من قبيله خليتو طاب من التحت ومن بعد شعلت له من الفوق. فوالا دوكا ندير له شربات. في الشربات كي بردت لي بيان سور غير بارده نزيد لها شويه ما زهر. فوالا اون فادير 2 كويير. فوالا دوك ندير 2 كيسان دابور ونشوف. كيسان تاعي هادو كبار راه شكون ندير كاس ونص. فوالا كتسمعوا باسكو هدا ما خرجتو من الفوق. ندير قبل ما نكملش للدوزيام كاس لازم حتى نشوف باش ما يجينيش. دونك درت كاس
ولو دوزيام il était pas bien rempli حتى لهنايا. نخليه دوكا تشرب، نخلي دوكا يشرب بيان ونشوف ولا شرب بزاف نزيد له شويه، ولا ما شرب بزاف نخليه هكا بيان سور حتى لو لوندومان. on va dire 10 heures 12 heures هكذا à peu près باش يشد روحو ونقطعه لكم وتشوفوه. c'est une très très bonne recette, elle est simple et سهله وناجحه.